ازيكم وعاملين ايه؟ ورجعنا لكم في فكرة جديدة مع بعض. يا رب تعجبكم. زي ما انتم شايفين دي ركنة اهو. تمام زي ما انتم شايفين كده. طبعا انتوا شايفين قدامكم ركنة عادية اهي، مفيهاش اي حاجة. اهو. يلا بينا نشوف بقى مع بعض ايه هي الفكرة. هنشيل بقى الفرش ده خالص من عليها كده عشان اوريكم فكرتها. اهو. دي بيضات مفصلها لها اهو. شايفين؟ هشيلها عشان اوريكم ايه هي الفكرة. بصوا اهو، يعني عامة هي الركنة دي معمولة من الطوب. اه من الطوب، ما تستغربوش. بصوا، هشيل لكم السفنج دلوقتي وهتشوفوا انا بنيها. انا قلت لازم اعملها. جوزي قال لي ازاي هتعملي الركنة بالطوب؟ هتعملي مصطبة في الشقة؟ قلت له بس مش مصطبة ولا حاجة، تعالى بس شوف انا اقول لك اعمل ايه. صراحة انا خططت وهو عمل. هو وحماية الله يبارك له، هما صراحة اللي نفذوا الفكرة بتاعتي يعني. اهو ده خشب شايفينه عاملة زي الملة كده. اهو بصوا، ده كان لوح طويل، الواح طويلة كده جايبها جوزي، فاهمة؟ طويلة جدا زي يعني هو قاس على مقاس الركنة وقصها. ماشي. وعملهم كده زي الملة، بس طبعا دول الخمسة هم خمس زي خمس ملة اللي كده بس لازقين في بعض. اهو بصوا بترفع لفوق كده زي ما انتوا شايفين اهو. بصوا، ومن تحت طبعا عملتها زي سحارة. كان ممكن اسدها عادي، بس انا قلت استفاد بيها برضو. كان ملفوف حواليها سفنج كده زي ما انتوا شايفين عشان لو حد اتخبط فيها ما يتعورش ولا حاجة. بس ولادي بنتي الصغيرة قطعته من تحت. بصوا، ودي التانية اهي. يا رب الفكرة تكون عجبتكم. اهو بصوا، محدش يصدق اللي تحتيه القماش ده ايه. بصوا، ركنة عادية خالص مفيهاش اي حاجة. فكرة حلوة ومتينة كمان يعني. بصوا الاولاد عندي بيتنططوا تنطيط السنين يعني فوقيها. بس اهم حاجة تشتري السفنج اللي انا حطيتها يكون من النضيف اللي بيستحمل، اللي ما بيهبطش بسرعة. انا شارياه الحتة كده على قد الركنة. كانت بحوالي بصوا هما الاتنين كانوا عاملين حوالي 600 جنيه، 580 جنيه في الرينج ده الاتنين. اهو بشيلكوا الفرش. مم، ده لكلك بنتي. هشيله واشيل الفرش خالص برضه عشان اوريكم التانية. بصوا، هي يعني بصوا محدش يصدق اصلا، بس انا بوريها لكم ومحدش يصدق ان هي تحتها طوب. كل اللي يجي عندي واقول له يقول لي ازاي عملتي كده؟ ايه ده ركن من الطوب؟ قلت لهم اه يعني فاهمه. يعني قلنا نستغل الاسعار، واديكوا شايفين طبعا الاسعار والغلا اللي احنا فيه. وانا الصاله عندي كانت فاضيه، عندي انتريه بس في اوضه تانية اهو برضه هشيلها لكم. قلت استفاد يعني بدل الصاله فاضيه. كان عندي سفره زمان بس ما حبيتهاش طبعا. دي كسوة الانتريه اهي شايلاها فيها اهي. ودي كسوة برضو للركنة عاملة لها يعني 3 غيارات مع بعض اهو. زي ما انتوا شايفين. بصوا، اللي يشوفها كده طبعا يقول ايه ازاي انتوا بتبنوا طوب؟ بتبنوا طوب نفس الطريقة كده زي ما انا بانية على حسب المكان اللي عندكم. والخشب ده بيتباع، بتجيبوه يعني سعره مبيبقاش غالي قوي، وبتقطعوا على نفس المقاس كده وفاهمة فاهمين. وبعد كده بقى بتجي تشتروا السفنجة المضغوط والكسوة، ممكن تخلي حد يفصلها لك، او لو انت بتعرفي تفصلي تفصليها. انا مفصلة صراحة يعني
الكسوة بتاعتها، اول واحدة اللي كانت من اللي حطاها عليها دي، وعاملة لها تاني غيرين تاني برضو عشان اغير فيهم. اهو بصوا اهو، يعني طبعا حاجة خيال مع بعض. طبعا أنا هنزلها بقى وافرشها الكسوة التانية واوريكم طبعا شكلها برضو. اهو بصوا، اللي يشوف كده يقول ايه القرف ده، بس طبعا لما بتتفرش ما بتبقاش باين حاجة، يعني بتبقى حلوة ومتينة جدا جدا، يعني احنا قاعدين عليها على طول اصلا. احنا اعتبر عايشين نايمين واكلين شاربين في الصالة عندي. اهو دي الكسوة اللي هلبسها لها. اهو عاملة طبعا على حسب الالوان اللي عندي في الصالة. كانت تانية بطيخي كده شوية، دي بامبا. وعاملة واحدة برضو تاني فوشيا، بس مش هفرشها، هفرش البامبا دي. اهو هفرشها واظبطها. هظبطها اهو. اهو ظبطتها زي ما انتم شايفين. بصوا، محدش يتخيل ان هي ده بقى يا جماعة. البياضات دي برضو انا مفصلاها، واللي كانت محطوطة الاولانية برضو انا اللي مفصلاها. اهو الست الشاطرة تعمل كل حاجة في بيتها زي ما انتم شايفين. اهو بصوا، يعني حاجة خيال صراحة. طبعا جوزي اول واحد انبهر، يعني اول واحد ما كانش راضي. دي بقى الخداديات في اكياس فايبر كده، سفنج. عارفين انتوا الفايبر اللي هو بالكيس ده؟ كل خدادية واخدة كيس. اهو بصوا، انا جايبة ده قماش كان عندي. اهو بصوا، قماش كان عندي. جبت الكيس قعدت انفش فيه كده زي ما يعني هيشه، وحطيته فيه وقفلته طبعا خيطته. اهو بصوا، اهو دول التلاتة بتوعها. اهو اهو زي ما انتوا شايفين، حطه في اكياس وخيطت عليه. اهو دي بقى الخداديات لبستها. اهو زي ما انتوا شايفين، هلبس برضو الاتنين التانيين. اهو لبست واحدة كمان، هلبس التالتة. اهو بصوا، وفي بقى سفنج زي اللي انا عاملاه للقاعدة ده، في منه يعني قطع كده زي 3 قطع، ممكن تجيبوه برضو لو مش عايزين تحطوا فايبر. اهو بصوا، تحفة والله. جوزي قال لي دي جميلة، يا ريتنا كنا عملناها من زمان. طبعا لازم راجل هو اللي ينفذ طبعا عشان البونة والحاجات دي، يعني عايزة حد يكون بيفهم في كده شوية. يعني بصوا، حتى ما كانش عندي قماش يكفي، دي قماش كده كان عند والدتي خدته منها. اهو احطه واعمله والبسه واحطه. هم دول التلاتة. اهو بصوا، اي قماش اي قماش، ملاية قديمة عندك، ملاية عند والدتك، اي قماش تحطي فيها. بصوا اهو كده نكون خلصنا الركنان الاولانية مع بعض. بصوا والله تحفة، جربوها. طبعا الدنيا غالية والحاجة غالية. الركنة كلفتني على بعضها بتاع 1500، بس حاجة متينة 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 يعني. طبعا انت عايزة بقى تعملي لها غيارين 3، غير واحد على حسب ما انت عايزة. اهو بصوا منظر، ده منظر. بصوا المنظر، انا عايزة بس اوريكم ايه ده. بصوا دي من دي كده، يعني حاجة، دي حاجة وما بتتفرش بتبقى حاجة تانية. طبعا الناس اللي هتيجي عندك مش هترفع وتشوف ايه اللي تحت الركنة، يعني مش هيجي في دماغهم اصلا. اهو بصوا الفكرة، والله فكرة جميلة. اهو السفنج زي ما قلتلكوا يعني نوع نضيف، ما جوش اي كلام عشان ما يهبطش. ده الاولاد بيعملوا عليه البدع يعني. بصوا بيتنططوا تنطيط السنين.
عليها اهو. بصوا هنقلع بقى الخداديات دي. بصوا حاجة، الحمد لله ان الواحد يعني بيعمل اي حاجة في بيته حلوة. دي حاجة كويسة انك انت تعملي في بيتك كل حاجة حلوة من اقل الاشياء. بصوا، بصوا دي من دي يعني حاجة جميلة الحمد لله اهو. بصوا لبستها بقى الكسوة بتاعتها اهو زي ما انتم شايفين كده. ده البيضة هحطها برضو، هفرشها وارجع لكم اهو. اهو فرشتها. طبعا انت لو بتعرفي تفصلي هتوفري على نفسك كتير برضو. يعني دي الخداديات اللي كانت القديمة، بصوا سفنج مضغوط يعني كل كيس بياخد خدادية اهو. هلبسها معاكم اهو. كده لبسنا الاتنين. يا رب الفيديو يكون عجبكم. لو عجبكم الفكرة ما تنسونيش في اللايك وشير عشان يوصلكوا كل جديد مني فضلا وليس امرا منكم اهو. بصوا حاجة خيال. استنوني في فيديو جديد مع قناة ام رودي اهو. بصوا تحفة، والله تحفة، جربوها. بصوا مش باينة خالص ان هي طوب، يعني محدش هيتخيل اصلا ان هي طوب اهو. بصوا اهو افرجكوا عليها برضو اهو زي ما انتم شايفين. باي باي.